تقدر تكون القائد الأول الكوارتر باك، لكن عليك أن تكون القائد اللي يشرف تحتي شخصيا. إذا ما كنت في اتفاق مع هذا، لأنه بعد 3 أسابيع في كراون جول الحقيقة راح تظهر بأي طريقة ممكنة، وراح تعرف أنا الصانع، أنا اللي أمشي القمم وأتحكم فيها. هذا البرنامج لا يخص شخصين، أنا الألفا. واو، أنت الألفا أجل. الكثير من الأسئلة بالنسبة لي، ولكن عندي سؤالين بس لك. في ال3 المباريات اللي لعبناها كان دائما المواجهات واجهة 1 ضد 1، وفي كراون جول ما راح يتغير الحال. والأهم من كل هذا، في ال3 المباريات اللي لعبناها يا سيث رولينز كم منهم انت فزت فيها؟ واو، يمكن ستيك من جديد، ينضم لبنتا على الزاوية، واحدة ثانية على الظهر عشان يضمن. يا لطيف، استلم ضربات، استلم جلد، ويحاول الآن جريسون وولر أعلى زاوية الحلبة. شوف الهجوم، شوف، انتبه للقطة الجاية، انتبه ايش ناوي عليه. هي اللي صالح مين تكون بنتا، يحاول يدرك الموقف، يوازن الأمور، المكان صعب، أعلى زاوية الحلبة. يا لطيف يا لطيف، يا رب لطفك يا رب. مكسيكو دستروير، مع السلامة، مع السلامة. اوه، تثبيت، ينهي الأمور، ينهي الأمور. هزمت واحدة من أعظم النجمات على هذا المجرة، إيو سكاي، وأستطيع أن أقول بفخر أني أولا أنا فخورة لأن كان في صفي بطلي وهو والدي. تحية كبيرة لوالد ستيفن فاكير. Con orgullo puedo decir que soy la primera latinoamericana campeona mundial de WWE. بطلة لاتينية أمريكية تصبح موجودة هنا وبقوة مع اللقب العالم. هذه البطولة تمثل الحماس والتحفيز والدعم اللي أعطيتوني هو وسلمتوا لي في الآونة الأخيرة. وكل شخص منكم جميعا يحتفل أو احتفل معي في راسل بالوزا، وكل شخص بكى معي، أحتاج أقول شكرا. الآن في حالة غضب بيلي عصمت مين يوقف بيلي. قايل لك الألعاب هذه ممكن تطلعنا لشيء ثاني من بيلي، مو على بعضها. فيصل تتكلم مع نفسها. بيلي تو بيلي، يا لطيف يا لطيف. شوف القنابل، شوف اللعبة، شوف المحاولة، شوف الاسلوب الشرس من بيلي وسط الحلبة. واو واو واو، فيش بلاند بيلي. هذا بيلي، هذا بيلي، هذا الفوز. يا لطيف يا بيلي، يا لطيف. اي والله يا لطيف، ايش اللي صاير في عقل بيلي يا ترى؟ الضربة كانت على الراس خارج الحلبة، لكن ايش اللي تغير؟ ايش اللي صار؟ بيلي تجلب الانتصار بأكثر الطرق وحشية، بأكثر الطرق قسوة على روكسين بيريز. لايرا مبسوطة وسعيدة بانتصار بيلي، لكن بيلي مو على بعضها. لايرا لازم تنتبه. شوف الاحتفالات، لايرا فالكيريا سعيدة جدا بهذا الانتصار. لايرا تحاول. ايش اللي صاير؟ قايل لك. لا شوف التحول التام، شوف الغرور. بيلي
الوحش البلغاري، هذا هو روسيف. الجمهور الآن الشامل، الضربة الأقوى في هذا النزال. روسيف يسدد له واحدة على جيجي ماكدونالد، يغير المواجهة تماما. هو التحطيم، هو الدمار. تشوف دومينيك عيونك تشوف. باص دور عليه الاخطاء. دوم بيتدخل الحكم البيبي والحارس الان يحاول ياخذ قرارات. دوم سحب نفسه الاكليد عنيفه على جيجي ماكدونالد. وضع يا لطيف يا لطيف. استسلم بشكل رسمي. استسلم جيجي ماكدونالد. فين بالر الان يتدخل. الله على المنقذ، الله على الصديق، الله على فين بالر اللي يوقف مع جيجي ماكدونالد. اما دومينيك كان يتفرج مثل الجبان. فين بالر هذا القائد، لكن دوم استفهامات كثيره، ما ادري كيف راح يبرز. نزال اكثر واكثر. الفوز مطلب اعلى الزاويه، الكل معاه بصوت واحد. الله يناجي. شوف القفزه الممتازه بالكوع. 10 على 10. يلبو ضرب ممتازه ويونايتد جاهز يخطط. بيجاء بالوصل ذا لا الوضع الان ما هو طبيعي. ذا فيجن بيج برون ريد وبرون بريكر. استهداف واضح لألا يونايتد وجاي يوسف في هذا النزال. كثير على نايت لازم ينتبه. سبين جاي يا مجنون. سدد له واحدة أعلى الزاوية. شوف القفزة. حبيبي شوف التثبيت. ممكن الآن يعد 1 و2 والثلاثة جابها يوسف أكثر حتى أكثر شراسة داخل الحلبة، وحقق انتصار مميز قدام اسم كبير. جاي يساعده، يحاولوا يعطلوا ذا فيجن. جاي رافض ذا فيجن، كلام مسعور على وجه كذا تلتئم. جاي يوسف سحب نفسه. جيمي الوحيد اخذ القرار. جيمي الان والله يركض الان. جيمي يوسف رايح يساعد الله ينايت. ما راح يخلي برون بريكر او بيج برون سوريد يتهنون بهذه اللحظه. بول هيمن، شوف الفرق الان بتواجد بول هيمن، الوضع يكون مختلف. شوف كيف يدها ترتجف يا رجل، ترتجف. مسكينه كاري، قرارات متلخبطه لا تسويها كاري، حتصيري ضحيه لريا ريبلي. مو معقول يا رجل. شوف الان الهجوم. اسكا بالخطا. هنا الان العكسيه. الفوز. السطوه مستمره والفوز السادس. سجل نظيف وفوز جديد تسجله ريا ريبلي. جرين ميست يا ساتر، غطت وجه ريا ريبلي. هذا تحاول تنفذ الاوامر، تهاجم ريا ريبلي، والوضع الان خارج عن السيطره تماما. يا حرام يا خربت. حتوقف مع يمين. ايوه سكاي، الوضع الان صعب جدا. ايوه تتدخل، تبغى تنقذ الموقف. لا ننسى ريا ريبلي في نهايه المطاف صديقتها ايضا. تهدي على الامور. كاري تحاول تنضم مع اي احد بس تبغى تخلص الليله. اسكا هديت فيصل. اسكا بالفعل هدت وبدأت تبكي. شوف شوف الان الاجواء الحميميه. كاري يصير الان مرتاحه، اسكا غاضبه او تشعر بحاله حزن. لا مو معقول. ما تمزح اسكا، ما تمزح. كاري يصير في حاله والله مأساويه، لكن يضع في الشخصيه. كاري قولي لا حتقفز. تدق التحيه. القفزه من اعلى الزاويه قويه يا لطيف على ايو سكاي اللي تاكل ضربه اليمه.